السلام عليكم، صباح الخير خاوتي. راح ندير لكم فيديو هذه شوية على la pièce وشوية على les astuces تاع 300، كيف تعرفها الا مليحة ولا عيانه كي تجي تشريها. راني نشوف الناس بزاف راهم يجوا يقلبوا عندي طوموبيلات لهنايا. الحاجة الاولى راح نفيريفي ال mano تاع الزيت الى monté، الى مبرونشي la fiche ولا لا. لا نوريكم وحدكم باش تعرفوا. اللي يجي يشري، on sait jamais، هذه الدنيا، يجي يشري 300 ولا 208 راهم ينحوا لهم الفيشه تاع ال mano باش كي يكونوا les abraques عيانين ما تشعلش اللومبا تاع الزيت. ال mano تاع الزيت تاع 301 هاوليك وراه هو 208، تلقى فيها فيشه marron. اي واحد يجي يشري طوموبيل يشوف la fiche هذه اللي راكبه كيما اللي نجبد فيها لهنايا، راني نجبد فيها. كاين اللي ينحيها ويحطها محطوطة هنا بلاصتها وتبان لك هي راكبه، انت تقول لامبا تاع الزيت ما تشعلش، وفي الطابلو تشعل لك، تدير contact وكلش، بصح هو مديبرونشي ال mano. شحال من واحد نلقى الفيشه هذه منحيه، نعاود نرجعها في البلاصة ولي تاع لامبا تاع الزيت ف ralenti. هادو اللي يديروا الزيت خشينه ولا براكه يروحوا باش ما يعاودوش les abraques ينحوا la fiche هذه، la fiche marron. هاو ال mano marron، هاولي هذا هو ال mano تاع الزيت. كاين شحال من واحد ينحيه. وثاني عفسه واحدة اخرى، راكم تشوفوا la couleur هذه تجي فيهم كاع marron. كاين اللي يديروا لهم مثلا un 600 DI la fiche gris ثاني ما يشعلش. ردوا بالكم، هذه حاجة essentielle باش تعرف l'usure تاع الموتور الا مليحة ولا لا. لا لومبا تاع الزيت ما تشعلش في ralenti ولا زعما في dos d'âne، ولا كاين اللي يروحوا les abraques كانوا يديروا زيت خشينه تولي تشعل لهم لومبا، ينحوا الفيشه تاع ال mano. هاي ديك ال mano وراه، هذا هو، هذا ال mano وراه. دوك نوريكم على la pièce ما يدرحوكمش. Bon، حاجة ال kit d'embrayage، يحفظوا les références درك باش ما، parce que راهم يبيعوا تاع 207 ويولي بروتي. هاي لك la référence تاع 301، kit d'embrayage تاعها كيف داير l'origine، هاوليك البلد الاصلي غير، هاوليك من طرف بيجو الجزائر، ها هاوليك Peugeot Citroën، هاوليك kit d'embrayage la Hongrie، made in Hongrie. هاوليك هذا ال kit تاعو راح. كيف تعرف بلي ال kit راح؟ شوفوا les traces هنايا، شوف راحت ال disque خلاص الحق les rivets. شوفوا منها، ها منها مع ال rivet سواسو، ال disque هذا راح. بدنا له kit d'embrayage complet. هذه تاع لي وريتكم ال bloc تاعها البارح، joint culasse هاوليك اللي نخدمو به باش اي واحد يجي يخدم ولا ماذا به يركب هذوما باش تنجح له، باش يتما باش يضمن باللي هذا باللي يركب له كلش l'origine ويتهنى، يكون مهني مع ربي ومع العبد. ماشي يروح يركب joint culasse كاش ماركة هكذا ومن بعد يقول لك عيانه. يقول لك هاوليك joint culasse تاعها، هاي la référence، هاوليك هاو بلد الاصلي، ها مسال بيرجو الجزائر. هادو كاع d'origine تاعها. و les segments والله ما فيها ni قرايه ni حرفه ni والو. هام لك les segments تاعها، هاي اللي نخدم بهم، هاي référence تاعهم، هاي ليك les segments d'origine تاع بيجو، ها بلد الاصلي فرنسا. Joint spi تاع البلاكا انا نركبو هذا parce que تاع بيجو غالي ويدير 550 الف، وهذا 380 الف Corteco، بصح مليح français. هذا joint culasse قديم تاعها. حاجة واحدة اخرى انا remarqué تاع شحال من طوموبيل فيها، شوفوا les bougies هادوما اللي يبيعوهم normal ordinaire اللي طلعوا كاع الطوموبيلات، تبعوني مليحة. شوفوا كيف دايرة هذه هي بلاتينيوم. هاي ليك البوجيه d'origine تاع 301، هذه تاع 301، خرجوها ونكومباريو. هذه d'origine تاعها، هذه بال carte grise، كي تروح بال carte grise يعطوك هذه. هذه شوف تبعوني مليحة، شوفوا البوجيه هذه قد منها، وشوفوا هذه قد منها في الطول. اسمحوا لي باش نديرها سوا سوا. شوفوا الشمعة تاع هذه وين راهي، وشوفوا هذه وين راهي. هذه علاه داروها spécial 301 208؟ Parce que ال piston تاع 301 208، تسنى نشوفكم واحد باش دقيقة. هاوليك بيستون، ها هذا بيستون تاع 208 اللي فيه الحفاري بزاف لهنايا 208، والاخر 301. علاه دايرينهم مختلفين؟ هذا البيستون تاع 208 ما يطلعش على 301، هذه 208 فيها déphaseur يتسمى ال soupape تحبط زيادة، محفرين لهنا بزاف، محفرين البيستون لهنايا. باش كي دير retard ولا avance ب les déphaseurs و les électrovannes تاع الزيت ودير retard ولا avance وحدها، ما يقيسوش les soupapes تاع 301. ما فيهش الحفاري هادوما، ما فيهش هادو الحفاري، فيه léger mais يختلفوا هما، ما يطلعوش، باش تكونوا على بالكم. و chambre précombustion، la chambre combustion هي الداخل، و précombustion هذه الحفيره هذه الحفرة هذه، تشوفي كاين درجه هنا. L'explosion تاع البوجيات تصرا هنا، ما تصراش بعيده. كي تصرا لهنا تكون l'explosion خير. علاه؟ les bougies هادو ما conçues الطوموبيل هادي. هذا السيد كان مركب لهادي، ركب هادي تولي تاكل لك l'essence، تولي فيها شوية ال retard وتاكل لك l'essence. بهذه d'origine تاعها تولي تدور لك على الشعره، تولي تدور لك لاباس عليها، تدور لك ما شاء الله. هذه البوجيه l'étincelle تاعها l'explosion هي اللي دير l'explosion، تحبط حتى هكذا، دير l'étincelle هكذا، دير هكذا. هذاك نوريكم، هاوليك كي يكون طالع piston à fond، هاوليك ها انت l'explosion تصرا لهنا plus près ولا تصرا بعيد عليها، ما راهيش كيف كيف اخي، ما راهيش كيف كيف. كي تشعل لهنا l'étincelle وهنايا ما راهيش كيف كيف. هذه البوجيه conçue، هادو هما les bougies. ها هاو شراهم السيد وقال لي d'origine وكذا، لقيتهم مركبهم ايك ام. ها هما يتشبهوا، هما واش يديروا pièces détachées كي يكون الفيطاج كيف كيف، يقول لك كاع يطلعوا كاع كيف كيف، كاع كيف كيف، يتشبه جميع، حاجة خضرا حشيش، حاجة واحدة اخرى. واش كنت راح نقول؟ هذا ما كان. Bon، هاي ليك وراي الطوموبيل، ها هذه تاع ال bloc تاع البارح، contrepoids مريقلي على الشهره. كي تبقى تشوف الفيديو الموتور ما يروحش ويجي. ها ال glaciole كاينه حاجة واحدة اخرى، découvrينا glaciole واحد اخر مليح، على ربي رانا نسيو فيه. Bon، هاوليك فاليو يدير 70,000، خير من اياد. على كل حال باش تعرف بلي glaciole تاعك مليح، ما يخليش la trace في البيدون. في البيدون هنايا كي دير هكذا ما تبقاش ال colorant، هذا يبان مزيت مليح. هذا يا ايادا، plutôt فاليو يبان مزيت مليح، ن conseiller للناس يسيوه، يبان مليح ويبان مزيت. هاوليك يدير 70,000 عند جاري لهنايا، لا باس، يبان خير خير من اياد على كل حال. وبان disque راهو ناقص مع ال confinement هدايا، la pièce راهي ناقصه شويه، تما رانا naviguer ونخدمو طوموبيلات. هاي ليك وراهي. حاجة واحدة اخرى، اللي يخدم ب la pièce d'origine، يخدم ب la pièce d'origine، يخدم خدمة قانون وكل حاجة بلاصتها، تنجح لك الطوموبيل، ما كاش منها ما تنجحش، ما كاش منها حاجة ما تنجحش. قول بسم الله وتكل على ربي. نوصي خاوتي تاني صحاب الصنعة يردوا بالهم على les fiches هادو، على les crochets هادو، هادو يلعبوا دور هام في الطوموبيل. عبا كيطير هذا كروشي تولي تشوف الطوموبيل معفونه، يتكسر لك هذا تاع l'essence، هذا يا تجبد هذا السلك هذا وتجبدو يتنحى، هذا تعبط زوج يتنحى. و les fiches هادوما ساهلين، تنحي sécurité هادية وتنحي la fiche تاعك تعاود ترجع sécurité تاعك. كاين اللي يدير لها هكذا ينحيها بلا sécurité يكسرها، واش تولي fiche تخرج. ها les crochets هادو ما يلعبوا دور هام، هذا وين يجي وين يركب بلاصتو، كل حاجة تلعب دورها في الطوموبيل. ال fiche هذه وين تجي، البولونات كل وحده بلاصتها. Des fois ما نصيب لهنا تاع ال huit ي démonter ما يعاودوا la chaîne، نصيب تاع ال huit هنا تاع ال dix مليح. هادو البولونات الكحوله هنايا بالعاني دايرينهم هنا ماشي بيوضه، هذا تاع ال huit هنا ماشي تاع ال dix. ما ال fiche هذه الزيادة اللي دايرينها لهنايا عندها بلاصة ما تبقاش تدلل. هادو هما les trucs هادو هما في الطوموبيل يلعبوا دور هام، يلعبوا دور هام. علاه؟ دوك نتايا démonter الطوموبيل خطره تولي معفونه، تولي تشوفها تعيفها، بصح كي démonter الطوموبيل تولي كل حاجة بلاصتها. Même غدوه يجيب بيه السيد تحلى في عين الشاري، يكسبها السيد يحل capot على بالو بلي عنده طوموبيل نقية. لازم هادوما les détails تحاضروا عليهم، لازم les détails هادوما t'assurer عليهم ال maximum. Les détails هادوما لازم دائما تكون au point. يا خويا ن démonter ها بعقلي ون monter ها بعقلي، عندي كاع الوقت، بصح رجع كل حاجة بلاصتها. Faisceau تاع électricité هذا والله غير جاتني وحده جايز منا ال faisceau هكذا ورايح منايا. هادوما ال faisceau هادي la panne تاع الطوموبيل، واشن حاجة ماشي بلاصتها. Faisceau جايز منا يقيس يتقطع خيط، حبست الطوموبيل، حبست الطوموبيل، السلام عليكم، ما تمشيش طوموبيل. ومن بعد روح انت يلقى لها la panne تاعها. هادوما les détails هادوما les crochets يتنحاو غير بالعقل. هذا الكروشي يطلع من تحت، ها يطلع من تحت ويتنحى، ما كان لا تنحي منه parce que يتكسر. ها هكذا هاو ترجعوا. هادو les détails كاع ça joue في la voiture، يلعبوا دور هام، لازم تحادر عليهم ال maximum، لازم ال maximum تحادر عليهم صحاب الصنعة. على بالنا بلي كاين بزاف les mécaniciens في ال groupe هذا. الله الله. المهم هذو كاع عندهم العفاسي تاعهم. هذه تطلع اللي فيها تشينيه كاع تطلع هكذا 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 وتنحي، تعاود ترجع هكا هكذا، يعاود يولوا. هادو دايرين في sécurité باش كي يعيا هذا من السخانه ما يطلعش من السخانه وتخرج la fiche وحدها، تخرج تهبل السيد يشعل ال ventilateur تهبل. المهم حذرونا برك على الرزق، هذا ما كان. واحد يخدم خدمة يخدمها باتقان ويخدمها مليحة وياخذ كاع الوقت اللي لازم، ما يدير له la pression مول الطوموبيل، ما يزربو ما والو. يا خويا الطوموبيل فيها 3 ايام خدمة ولا 4 ايام، يا خويا نخدمها في 4 ايام، ما نحكمش انا 10 طوموبيلات ومن بعد نولي sauter من هذه لهذه ننسى حاجة. يا خويا نكمل طوموبيل نحكم واحدة اخرى. هذه هي ال principe تاع الخدمة. الخدمة تقول هكذا اخي العزيز، parce que هذا اللي جايب طوموبيل مخليها لهنا وعاطيها لك تخدمها. يا ودير مليح في بالك باللي راهو جوزها سباغيتي وما قارون باش شراها، راه مزير ال ceinture ما عندهاش حد كاع باش يتسمى راهو sacrifié وشرا طوموبيل. رانا كاع كاسبين الحديد وباش شرينا على بالنا كاع رانا سفرينا. ها والله غير يحرم روحه من 1000 حاجة باش يكسب حديده، وكي يكسبها ماذا بيديرها داخل عينيه. même كي يجيبها لك انت ديرها داخل عينيك. انا رزق الناس نخاف عليه، ما تامنش عقلك. انا تجيني في رزقي وما تجيش في رزق الناس. رزق الناس واعر بالبزاف. ماذا بيا ان شاء الله، ان شاء الله رزق الناس دائما يريح محافظ عليه ال maximum. هذا واش راح نقول لكم خوتي. واللي يحب يخدم هاي ليك يخدم خدمة باينة نقية ماشي modification، parce que حنا on est pas qualifiés باش نموديفيو. زعما انا دوكا انا نهضر على روحي، انا مانيش ingénieur باش نقدر نموديفي لك segment داخل بيستون مع la cylindrée ونعرف la cote تاعها بال dixième وكذا. انا je suis pas qualifié للشيء هذا. كل واحد والاختصاص تاعو، كل واحد والخدمة تاعو، كل واحد وخدمته. انا tourneur يقدر يموديفي لك، بصح خدمة ال modification ما راهش. هذا l'ingénieur اللي خدم الموتور هذا انا ما راحش نقدر نعرف خير منه. انا هو خدمة وانا نريباري، بصح ما نقدرش نعرف خير منه، impossible. صح فيها un défaut de fabrication، لاني نهضر فيها ونعاود فيها، نهضر فيها ونعاود فيها. ال problème تاع الموتور هذا في الشوميزه، الشوميزه تتغوندولا un point à la ligne. ما ال problème في البيستون ما في ال segment. الشوميزه تتغوندولا تولي ovale كيما البارح حبيبنا هذاك اللي مشى بها بلوكالو catalyseur ولا تتدخل. ال catalyseur يتنحى خاوتي، هذا يفرغ، هذا يفرغ. اللي عنده 300 208 ينحيه، ما يشريش واحد اخر، ما يشري واحد اخر ما ينجحلوش، parce que هادي طوموبيل ما فيهاش collecteur d'échappement اللي يبعد السخانه. les voitures الاخرين فيهم collecteur طويل لهنايا يبعد السخانه، من بعد l'échappement، ومن بعد ال pot d'échappement ولا collecteur ولا cadenceur. في ال VTI كاين cadenceur. هذه هي ال catalyseur، هو collecteur d'échappement. راكو تشوفوا من culasse لل catalyseur يتم السخانه هنا بزاف. ماكي يعاود واحد اخر جديد يعاود يبلوكي له يروح لل moteur. De préférence هذه ومنحي catalyseur فيها الحس تاعها ما يتبدل، تبقى الحس هو هو وتبقى المشية كيف كيف وما يشعلش تشاك وكل حاجة بلاصتها. هذا واش حبيت نوصيكم. اللي يخدم خدمة هذه تاع ال modification وكذا وقالوا لي ونديروا كذا وما يديروا كذا وكذا، هذه كاع ما انا ماهيش دخلت لي في راسي. هاوليك هاو catalyseur من حيت تشاك طافي، هاوليك ها تشاك طافي، هاي ماشية 114 mille. هذه ها turbine تاعها stable par rapport لل 300 ديما stable. 208 اللي ماشي stable parce que 208 فيها déphaseur يدير l'avance retard وحده. 301 stable l'avance retard fixe، ما فيهاش les déphaseurs هنا هذوك les manos زوج من هنايا، فيها pignon direct. وهاي ديك la courroie distribution l'emballage تاعها باش تكونوا على بالكم. هذه هي courroie distribution تاع بيجو. ها هاي ديك، ها هذه courroie distribution 118 dents made in France. تخدم خدمة متقونه تنجح لك الطوموبيل خويا. حنا هذه الطوموبيل ما نجحتش وتزيد بال modification تزيد زعما حبيت تنجحها هي ب l'origine. ويا ربي هو ال problème في الشميزه. اللي يحب ينجح اللي عنده طوموبيل وراح réaliser باش يدير 0.50 غير يخبي سويرداتو يشريهم زيت ويمشي بها، واللي راح زعما يموديفي وكذا غير خطيك. هذه ال problème.